عايزاك النهاردة تسمعي الحلقة دي بقلب مفتوح، لأن الموضوع ده تحديدا بيمس كل واحد فينا. مفيش إنسان على الأرض ما فشلش، مفيش حد نجح في كل حاجة من أول مرة، ومفيش شخص وصل لمكان كبير من غير ما يقع في الطريق. لكن الفرق الحقيقي بين الناس مش مين فشل ومين ما فشلش، الفرق بين الناس هو مين وقف بعد الفشل ومين قرر يكمل. وقبل ما نبدأ الحلقة أحب أقول لكم كملوا معايا الحلقة للآخر، عشان هقول لكم بالخطوات العملية إزاي تحولوا الفشل لفرصة. ما تنسوش بقى اللايك والكومنت الجميل بتاعكم، ويلا نبدأ. احنا من واحنا صغيرين اتعلمنا ان الفشل حاجة وحشة. لو سقطت في امتحان تبقي فشلتي، لو خسرتي وظيفة تبقي فشلتي، لو مشروعك منجحش تبقي فشلتي. لدرجة ان ناس كتير بقت تخاف تجرب اصلا، تخاف تبدأ، تخاف تحلم، تخاف تاخد خطوة، عشان خايفة من كلمة فشل. لكن الحقيقة الفشل مش عكس النجاح، الفشل جزء من النجاح. عارفين الطفل اللي بيتعلم المشي كم مرة بيقع؟ 10 مرات، 20 مرة، 50، يمكن اكتر. طيب هل حد بيبصله ويقول للأسف الطفل ده فاشل؟ طبعا لا، كلنا عارفين ان الوقوع جزء طبيعي من التعلم. لكن اول ما نكبر بننسى الحقيقة دي. اكبر كذبة صدقناها ان الناجحين عمرهم ما فشلوا، وده غير صحيح تماما. خليني احكي لك قصة جي كي رولينج. قبل ما تنشر سلسلة هاري بوتر كانت ام عزباء وظروفها المادية صعبة جدا. دار نشر بعد دار نشر رفضت كتابها. لو كانت استسلمت بعد اول رفض كان العالم كله خسر واحدة من انجح الكاتبات. النجاح اللي احنا شفناه في الاخر كان وراه سنوات من الرفض. في اوقات بنحط خطة لحياتنا ونبقى متأكدين انها هتمشي بالشكل ده، وفجأة كل حاجة تتقلب. وظيفة تضيع، علاقة تنتهي، فرصة تروح، امتحان ما ينجحش، مشروع يفشل. وقتها بنفتكر ان حياتنا انتهت، لكن احيانا اللي احنا شايفينه نهاية بيكون بداية لحاجة احسن. تخيلي بنت حلمها تشتغل في مكان معين، قدمت واترفضت، انهارت وزعلت واعتبرت ان حلمها ضاع. بعد سنة اشتغلت في مكان تاني، المكان الجديد ده عرفها على ناس جديدة، والناس دي فتحت لها ابواب اكبر بكتير. بعدها قالت لو كنت اتقبلت في المكان الاولاني عمري ما كنت وصلت للي انا فيه دلوقتي. كم مرة حصلت معاكي حاجة افتكرتي انها مصيبة وبعدين اكتشفتي انها كانت خير؟ الفشل بيكشف حاجات مهمة. الفشل بيكشف شخصيتك، بيكشف مدى صبرك، بيكشف نقاط ضعفك، وبيكشف الحاجات اللي محتاجة تتطوري فيها. لو كل حاجة نجحت من أول مرة ممكن عمرنا ما نتعلم. الفرق بين الفاشل والناجح: الشخص الفاشل بيقول أنا فشلت، الشخص الناجح بيقول المحاولة دي فشلت. في فرق كبير، واحدة بتهاجم نفسك والتانية بتقيم التجربة. فكري في حلم عندك دلوقتي، يوتيوب، شغل، لغة، مشروع، أي حاجة. تخيلي انك استسلمتي بعد اول فشل، هل كنت هتعرفي النتيجة النهائية؟ ابدا. في ناس بتبدأ قناة يوتيوب، تنزل فيديو، الفيديو مثلا يجيب 30 مشاهدة فتزعل،
تنزل فيديو تاني يجيب 20 مشاهدة، تسيب القناة. وفي شخص تاني يكمل شهر، شهرين، 6 شهور، سنة، وفجأة يبدأ يشوف نتائج. الفرق مش الموهبة، الفرق هو الاستمرار. اسألي نفسك الأسئلة الصح، بدل ما تسألي ليه أنا فشلت، اسألي ايه اللي اتعلمته، ايه اللي اعمله بشكل مختلف، ايه المهارة اللي محتاجاها، ازاي ابقى احسن. الأسئلة الصح بتديكي إجابات صح. الفشل أحيانا بيغير اتجاهك، وفي ناس كتير كانت ماشية في طريق غلط والفشل هو اللي رجعها للطريق الصح. تخيلي واحدة دخلت كلية معينة وكان نفسها فيها جدا، وبعدين اكتشفت انها مش مناسبة ليها. في البداية اعتبرت ان ده فشل، لكن بعد سنين اكتشفت شغفها الحقيقي في مجال مختلف تماما. اخطر حاجة بعد الفشل انك تصدقي انك فاشلة، ودي مشكلة كبيرة جدا، لان الفشل حدث مش هوية. يعني ايه؟ يعني ممكن مشروع يفشل، لكن ده لا يعني ان صاحبه فشل. ممكن علاقة تنتهي، بس ده مش معناه انك انسانة فاشلة. قاعدة 100 محاولة. تخيلي لو قلنا لأي شخص لازم تفشلي 99 مرة علشان تنجحي في المحاولة رقم 100، هل هيفشل؟ لا، هيعتبر كل محاولة خطوة للنجاح. ودي بالظبط الطريقة اللي المفروض نبص بيها للفشل. ماذا لو كان الفشل حماية؟ ودي فكرة غريبة شوية، لكن فكري فيها كده. ماذا لو بعض الأبواب اللي اتقفلت كانت بتحميكي؟ وماذا لو بعض الأشياء اللي خسرناها كانت هتأذينا؟ احنا بنشوف جزء صغير جدا من الصورة، لكن الحياة أحيانا بتبقى شايفة أكتر مننا. طيب، جميل جدا، عرفنا ان الفشل مش نهاية الطريق، بس السؤال المهم، اعمل ايه فعلا لما افشل؟ لان الكلام النظري سهل، لكن اول ما بنتعرض لفشل حقيقي بنحس بصدمة، بنحس ان الارض اتسحبت من تحت رجلينا. وعشان كده هقولك خطوات عملية جدا عشان تحولي الفشل لفرصة. اول خطوة، اسمحي لنفسك تزعلي. ايوه، انا مش هقولك ابتسمي وانسي، ولا هقولك تجاهلي مشاعرك، لان ده مش واقعي. لو خسرت شغل او علاقة او فرصة مهمة، من حقك تزعلي، ومن حقك تبكي، ومن حقك تحس بالاحباط. المشكلة مش في الزعل، المشكلة لما الزعل يتحول لإقامة دائمة، لما يبقى بيتك الجديد. خدي يوم، خدي اسبوع، لكن ما تعيشيش جوه الفشل للأبد. تاني خطوة، افصلي بينك وبين الفشل. ودي نقطة مهمة جدا. في فرق بين أنا فشلت وأنا فاشلة. في فرق بين مشروعي فشل وأنا شخص فاشل. الفشل موقف مش هوية، حدث حصل مش تعريف ليكي. لو سقطت في امتحان ده معناه انك سقطتي، مش معناه انك غبية. لو حد رفضك ده معناه انه رفضك، مش معناه انك غير كافية. تالت خطوة، اكتبي الحقيقة على الورق. عارفة دماغنا بتعمل ايه وقت الازمات؟ بتبالغ، بتحول المشكلة الصغيرة لكارثة. عشان كده هاتي ورقة واكتبي ايه اللي حصل بالظبط، من غير دراما، من غير تهويل. زي مثلا اكتبي قدمت على الوظيفة واترفضت، بس
مش محدش هيشغلني طول عمري. رابع خطوة، اسألي السؤال الذهبي، مش ليه أنا، لكن ايه المفروض اتعلمه. السؤال ده لوحده بيغير كل حاجة. كل تجربة فيها درس، كل خذلان فيه درس، كل خسارة فيها درس. لو خرجت من الفشل بالدرس يبقى الفشل مكسب. خامس خطوة، اعرفي سبب الفشل الحقيقي. ناس كتير بتكرر نفس الغلطة. ليه؟ لأنها عمرها ما حللت السبب. تخيلي واحدة عايزة تعمل قناة يوتيوب، نزلت 10 فيديوهات ومفيش مشاهدات، فقالت أنا فاشلة. لكن لما تحلل هتكتشف العناوين ضعيفة، الصور المصغرة مش جذابة، النشر غير منتظم. شايفة الفرق؟ المشكلة مش فيها، المشكلة في الاستراتيجية. سادس خطوة، طوري نفسك بدل ما تلومي نفسك. في ناس بعد الفشل بتقعد تعاقب نفسها، وفي ناس بتقعد تطور نفسها. مين فيهم هيوصل أسرع؟ أكيد اللي بيتعلم. لو اللغة ضعيفة اتعلميها، لو المهارة ناقصة اتعلميها، لو الخبرة قليلة اكتسبي خبرة. كل فشل بيقولك في حاجة محتاجة تتطور. سابع خطوة، خدي مسؤولية الجزء اللي تقدري تتحكمي فيه. مش كل حاجة في الدنيا تحت سيطرتنا، لكن دايما في جزء نقدر نتحكم فيه. ممكن ما تتحكميش في الظروف، لكن تتحكمي في رد فعلك. ممكن ما تتحكميش في قرارات الناس، لكن تتحكمي في قراراتك. ركزي على اللي في ايدك. تامن خطوة، ابدأي بسرعة، ودي من أهم الخطوات، لأن كل ما طولتي في الوقوف الخوف بيكبر. تخيلي حد وقع من على عجلة، لو ركبها تاني بسرعة هيتعلم، لكن لو استنى سنة الخوف هيزيد. عشان كده ارجعي حاولي، حتى لو بخطوة صغيرة جدا. تاسع خطوة، غيري معنى الفشل في دماغك. الناس الناجحة عندها تعريف مختلف للفشل. هما بيشوفوه تدريب، خبرة، معلومة جديدة، مش نهاية. كل محاولة فاشلة بتقربك من المحاولة الصح. عاشر خطوة، افتكري ان الوقت هيغير منظورك. فكري في اكبر مشكلة زعلتك من 5 سنين، غالبا دلوقتي ما بقتش بنفس الحجم، صح؟ لان الوقت كشفلك ان الحياة اكبر من المشكلة دي، ونفس الشيء هيحصل لك مع اللي مريتي بيه النهاردة. قاعدة مهمة جدا، اسألي نفسك بعد اي فشل، ازاي احول الخسارة دي لمكسب؟ اترفضتي في وظيفة، طوري مهارة. فشل مشروع، اكتسبي خبرة. انتهت علاقة، اتعلمي عن نفسك اكتر. خسرت فرصة، استعدي للفرصة اللي بعدها. الناس الناجحة مش ناس محظوظة، لا، الناس الناجحة هي اللي عرفت تحول العثرة لسلمة، وتحول الألم لخبرة، وتحول الفشل لفرصة. وده بالظبط اللي ممكن تعمليه انتي كمان. وفي نهاية الحلقة عايزاكي تفتكري حاجة مهمة جدا. بعد 5 سنين من دلوقتي ممكن تبصي على الفشل اللي مزعلك النهاردة وتضحكي وتقولي الحمد لله انه حصل. لان بعض اعظم الفرص في الحياة بتتنكر في شكل فشل، وبعض اكبر النجاحات بتبدأ بلحظة احباط. فلو انت بتمري بفترة صعبة دلوقتي، او تجربة فاشلة، او حلم متعطل، افتكري ان دي ممكن تكون مجرد بداية فصل جديد.
وليس نهاية القصة، لأن النهاية الحقيقية بتحصل فقط لما نقرر نتوقف عن المحاولة. وطول ما انتي لسه بتحاولي فالقصة لسه مكملة. أشوفكم الحلقة الجاية على خير. باي باي.